لان لفت انتباهي عده تصريحات وضفت عليها كم بيت. ايه. تصريح للحاج هادي العامري يقول: لولا سرايا السلام لما تحررت آمرلي وجرف الصخر. قناة العربية تقول: سرايا السلام ما تدخل معركة إلا وتحسمها بظرف قياسي. قناة الجزيرة تقول: سرايا السلام متمرسة على القتال لأنها من جيش المهدي التي قاتلت الأمريكان لسنوات عدة. يقول أبو بكر البغدادي: إذا دخل سرايا السلام الحرب فاعلموني لكي أخلع سروالي منذ هذه اللحظة. الله. أما أنا فأقول أبو هاشم بعد ما صرف نردان. والله والنعم. إيه. أبو هاشم بعد ما صرف نردانه ولا أشر الولده وفزع إخوانه. عافية. تتقلقل وتشفي ومن تريد تميل يعدلها ويحط جواها ذرعانه. حلو. أبو هاشم بعد ما صرف نردانه ولا أشر الولده وفزع إخوانه. تتقلقل وتشفي ومن تريد تطيح يعدلها ويحط جواها ذرعانه. كلها تريد عونه بشبة النيران. كلها تريد عونه بشبة النيران. وراعي البيت قام يصيح جيرانه. كلها تريد عونه بشبة النيران. وراعي البيت قام يصيح جيرانه. للمفرد العونه وللرشيش تصير بس ولد الصدر ما تريد عوانة. للمفرد العونه وللرشيش تصير بس ولد الصدر ما تريد عوانة. ابو هاشم حنين. حنين. ابو هاشم حنين وكلها لابت بيه. الله. يدنق على السما ويفرشها جوانه. الله. ابو هاشم حنين وكلها لابت بيه. يدنق على السما ويفرشها جوانه. ايش قد حلوة واسمها بس عليها يلوك ولأن بيها الصدر سموها حنان. الله.